بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. صلوا على سيد الخلق، على الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. كيما ديما معودتكم، ديما نجيب لكم الوصفات غير البنان، غير البنه وغير قلب الحبة كيما يقولوا. جبت لكم اليوم وصفه roulé escalope، ولا هكا يسموه roulé escalope، هذا ما عندوش اسم واحد اخر. شوفوا، هذه وصفه بنينه تجيكم هايلة هايلة هايلة، صدقوني في واحد البنه تهبل تهبل تهبل. شوفي، هي وصفه تقدري ديريها في دارك وحدك، تقدري ديريها لضياف يكونوا عندك، وخبيها تاني لرمضان. اني نوجد لكم رمضان هكا باش ما تقعدوش تخمموا واش ندير واش ندير. هاد الوصفات كامل سجلوهم عندكم وخلوهم رمضان. شوفوا الشكل تاعها يجي راقي ويجي مليح présentable، و même البنه تاعها تجي تهبل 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 تهبل. منا الغدوه الصباح وانا نقول لكم تهبل وما نوفيلهاش حقها. L'essentiel، انايا جبت هنايا morceau تاع سكالوب. شوفي، تحبي ضعفي الكميه، ضعفي الكميه، دوك انتي واش عندك وانتي على حساب la quantité اللي تحتاجيها. تحبي تشري هكا haché، يعني تشريه واجد، اشريهم haché هني راسك. واذا كانت تحبي تشري هكا des tranches وانتيا ترحيهم في الدار، هذاك الشيء يبقى عندك. انايا هنا شريته normal، رحيته في الدار. هنايا رحيت معاه فص تاع الثوم هكا باش يعطيني بنه معاه. قبل برك ما تحطي السكالوب تاعك في ال hachoir، ننصحك يعني كنصيحه، شوفي ديما vérifiez مليح مليح les tranches تاعك، parce que des fois شتي نلقاو فيهم العظم ولا هذوك les trucs ما باش كسموهم. L'essentiel نطفيه مليح مليح بيدك هكا باش ما يفسدلكش ال hachoir تاعك. بعد اللي ترحيه هنايا مع فص تاع الثوم كيما قلت لك، نبداو نحطو في les épices. انا واش حطيت؟ حطيت فلفل كحل هنايا، حطيت كركم، حطيت راس الحانوت، كركم، فلفل كحل. Voilà، ديري مغرف مغرف هكا صغيرة من كل حاجه. نديرو تاني دبشه بعد اللي نغسلوها مليح. اغسليها وقطعيها هكا des morceaux، ولا تحبي ترحي كيما الدبشه، تحبي ترحيها في ال hachoir مع سكالوب، ارحي كلش مع بعضه. ديري شغل سكالوب والثوم والدبشه مع بعضهم ورحيهم ضربه واحده، ولا تحبي ديري العملية كيما درتها هنايا. مغرف تاع la moutarde، درت انا مغرف كبيره. نديرو نص مغرف كبيرة تاع الملح. انا درت توابل شاورما، انا sincèrement نحب غيرهم، يعني نديرهم oui في كاع الوصفات تلقيني درتهم. انا درت ثاني توابل اللحوم البيضاء. شوفوا، كيف ما نعرفوا اللحوم البيضاء يعني يبغوا les épices بزاف، الدجاج en général يبغي les épices. هنايا درت عصره تاع القارص، نص حبه تاع القارص. Voilà، هادو les épices تاعنا. دوك خلطي كلش مع بعضو، يعني دخلي كامل les épices مع السكالوب. هنايا نجيبو نص حبه بصله صغيره، حبه صغيرة ولا نص حبه بصله كبيره، قطعيها هكا مربعات كيما راني نقطع فيها. صدقوني تاني تعطيكم واحد البنه، يعني تحسي هذاك ال roulé تاعك ماشي ناشف، تحسيه مليح يعني مشرب. ودرت هنايا مغرف وشويه، يعني مغرف كبيرة برك تاع la chapelure وحبه تاع البيض. C'est bon، هادو هما هادو واش نحتاجو في ال roulé تاعنا. هاد المكونات نخلطوهم مليح مليح، دخليهم في سكالوب تاعك غاية. شوفي، الا كان عندك الوقت ماذا بيك تخليهم يريحوا. نحي برك حبه تاع البيض، ديري كلش وخليهم يروبوزو شوية حتى ساعة ولا. ديما كيما نقول لكم، السكالوب كل ما تشرب les épices وكل ما خليتيه يريح يعطيكم résultat مليحه. بصح انا درت كلش ضربه واحده، يعني ما خليته reposer ما والو، وعطاني بنه هايلة وما عنده ما يخصو. بصح لو كان تخليه يريح يعطيك نتيجة احسن من هكا. وصفه سهلة، يعني توجد لك ليه 10 دقائق même pas وتوجديها، وبنتها عظيمه. ما تنسايش هذاك ال j'aime، عبزي عليا داك ال j'aime. Voilà، صحيتي. شوفوا، بالنسبة للمشتركين جدد نقول لكم مرحبا بكم، ديروا abonner للقناة وفعلوا الجرس هكا باش يوصلكم جديد. وبالنسبة للمشتركات تاوعي نقول لكم ديروا لي j'aime، ديروا لي commentaire شباب هكا محفز pour partager avec vous de plus recettes. Bon، نرجعوا للوصفه تاعنا. شوفوا، هنايا نجيبوا papier cellophane، نكسلوها. كيما راكم تشوفوا في la vidéo، عفوا. شوفي على حساب la quantité تاع، ماشي على حساب la quantité، على حساب الكسكاس تاعك اللي غادي تفوري فيه كيفاش داير. شوفي تحطي هكا، ما تقطعيش بالمقص ال papier cellophane، عفوا، حطي هكا في le plan de travail تاعك وبداي تحطي في ال poulet haché تاعك. شوفي حطي على حساب الكسكاس تاعك. اذا كان كسكاس عندك كبير اي عادي ال roulé تاعك يكون كبير و normal ما فيها بس، بصح اذا كان صغير donc لازم على حساب الكسكاس تاعك باش هكا تفوريه لداخل. دوك تتبعوا la vidéo تفهموني، عفوا، شراني نهدر. هنايا نجيبو، شوفوا، ديروا طبقه ماشي خشينه بزاف باش هكا ما يجيكش يكحم ويجيك صامط، وما ديريش طبقه خفيفة بزاف رهيفه، ديريها يعني شويه قريبه للرقيقه، فهمتيني؟ يعني شوية تكون عينك هي ميزانك. شوفوا هنايا بالنسبة لهذا المرحلة كاين اللي يحبوا يديروا ال viande hachée، donc تحبي ديري هكا طبقه تاع ال poulet haché ومن بعد طبقه تاع viande hachée، خدميه normal كيما خدمنا ال poulet haché، ديريها ما تكثريهاش برك les épices باش تقعدي هذيك البنه تاع اللحم. وبعد كسلي هكا فوق ال poulet haché تاعك، ومن بعد نديرو طبقه تاع فروماج، يعني يجوك هكا ثلاث طبقات ملاح، تجيك في poulet haché، viande hachée، وتجيك الفروماج تاني، يجيك هايل. واللي تحب تكتفي هكا كيما درت انايا برك بال fromage وال poulet haché تاني يجيك هايل. شوفوا كيفاش راني ندير في la vidéo. شوفوا هنايا خرجوا كامل الهواء، و essayez شتي كي تكوني ترولي في ال poulet تاعك شغل زيري عليه باش هكا تفرغي كامل الهواء ويجي لداخل مزير، باش كي تكوني كي يفور لك ما ينتفخلكش، ما ينتفخش، كي شغل يقعد الهواء لداخل. لو كان تخلي الهواء غادي ينتفخ لك، فهمتي؟ والشكل تاعو ما يجيكش كامل مليح، يتحل. كي شغل انتي essayez تزيري مليح مليح بالسيلوفان، يعني سيلوفان ضروري يساعدك. voilà، هنا بعد ما زيرتو مليح مليح ودرت هكا بوده تكون مليحة شابه، نحزم منا ومنا. شوفوا هنايا كيفاش، فهمتوني واش كنت نهدر لكم؟ شوفوا هنايا لازم يكون قيس الكسكاس تاعك، ديري عينك ميزانك، لازم يدخل فيه لداخل. ومن بعد هنا نديرو الالومنيوم. هنايا زيري، عقدي منا ومنا les côtés، ومن بعد ديري ال aluminium. voilà، تاني الالومنيوم زيري هكا مليح كي شغل حبه حلوه. c'est bon، هذا هو ال roulé تاعنا، يعني ساهل ماهل وما يديش الوقت بزاف وما يديش les ingrédients بزاف، يعني هايل. هنا كاينه نقطة ما قلتها لكمش. شوفوا قبل ما تبداي تكسلي في ال poulet haché تاعك ديري شوية زيت في يدك ولا شوية تاع ما هكا باش تسهل عليك العملية وما يقعدش يتلاصق في يدك. هذه هي، sinon الطريقة نفس الطريقة الاولى. سرحت لكم شوية la vidéo باش ما حبيتش نقلعو هكا باش تزيدو تشوفوا مليح مليح. voilà، شوفوا هنا بعد ما فار، كان يصور تليفوني ما كانش يصور، حطيته يصور. l'essentiel هنا بعد ما فار، يا ربي يدي معاك، ما يديش معاك الوقت بزاف. شوفي نقول لك واحد 10 دقائق، 15 دقيقة même pas، ايا تشوفيه فار مليح مليح، ايا قلعيه، نحي الالومنيوم وبعد نحي السيلوفان تاعك عادي برك. البوده تاعك ما كي ترفديها هكا ما ترفديهاش هكا، يعني سير فيها باش ما تستقردلكش. ومن بعد نديرو في مقلة، نديرو مغرف تاع الزبدة وشوية تاع الزيت وقليهم كيما راكي شفتي، حمريهم مليح مليح باش تعطيك هذيك la couleur شابه، يعني هكا باش يكون في ال doré. بعد اللي تقليهم ايا نقصت شوية تاع الزيت هذاك الاول اللي قليت فيه، وبصح خليت شوية منه هو بعد باش تقعد لي هذيك البنه تاع الدجاج. درت فيه 3 سنينات تاع الثوم. اللي تحب تعوض الثوم بالبصله ديري بصله، انا ما حبيتش ندير بصله، اكتفيت بالثوم. درت 3 سنينات تاع الثوم، قليتهم مليح مليح، درت لهم شوية تاع الملح ونقت عليهم النار، وما تخليهمش يتقلاو بزاف باش ما يطلقلكش المرورية هذيك تاعو. هنا تاني la vidéo je sais pas كيفاه ما كانش يصور. l'essentiel هنا بعد ما تقلى الثوم درت له شوية تاع les épices، ومن بعد درت له كاس تاع الماء. ما تكثريش الماء، درت كاس تاع الماء. شوفي الا كنتي مكثره ال roulé بزاف وعندك يعني عندك quantité بزاف، هيا كثري la sauce تاعك هكا باش تكفي. نديرو هذاك الكاس تاع الماء ونخلو قسمه يغلي. كي يولي يغلي هيا نجيبو تاني la crème fraîche، يعني على حساب la quantité تاعك اللي دايرتها ديري شوية هكا، نص كاس هكا تاع la crème fraîche. وخليها شوية تطلق روحها قسمه تعقاد وتبدا يعني كي تعقاد لك شوية جيبي un fromage، اي فروماج عندك، fromage râpé ولا هذيك la sauce تاع 4 fromages. انا درت la sauce هذيك تاع 4 fromages. L'essentiel اي نوعية تاع فروماج ولا حتى تاع les portions هذوك ديريهم. اذا ما دابلكش مليح مليح احكمي ب le bras mixeur. اذا كنتي حبتها يعني lisse بزاف احكميها من بعدها بال bras mixeur، خلطيها مليح مليح، كلش غادي يتخلط لك و c'est bon، تكون واجدة la sauce تاعك. هنايا شوفوا، كل ما تزيد تطول هي كل ما تزيد تنشف، يعني ما تخليهاش تنشف لك بزاف بزاف. تصبيها هكا. من بعد اللي تقطعي هذاك ال roulé تاعك، تقطعيه شوية ماشي خشين بزاف وماشي رقيق بزاف، تصبيها هكا فوق ال roulé تاعك. شوفوا الديكور هذا جا هايل، جا روعه. ننصحكم تجربوها. ما تنسوش تبارطاجيو la vidéo مع صحاباتكم ولا مع ta famille ولا. شوفوا جا شكله هايل و présentable. اسمعوا راي الزوج. بنينة يا.